خوزوا عني خوزوا عني كملوا ما تذكروا هذه تذكروا خوزوا عني خوزوا عني ما ماش العالم رضا وانت بس زعلان يا ولدي هذا الشيء ما ينفع انت بس حرك الكرسي اول بيدك وشوف هذا حكينا وسمعوا به انت شلوا حكينا وسمعوا به ومفارق انا وليفي ونظر العيون وما حيلتي غير اتبكى خوزوا عني خوزوا عني ما حد يهارقني زين انا ابا لما كان احمد الحراس صغير ابا هذه اليوم سالفه خوزوا عني ما حد يهارقني ولو جزء بسيط من القصص هذيك الله يذكره بالخير ليت الكندي لكن عموما اللي حصل يعني في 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 مره من المرات وهي يمكن وايد اذكرها لما كنت اعصب كنت اقولها بس بطريقه ثانيه لكن الحين عاد خلاص الناس حفظتها والناس خذتها على هالمنحه وان شاء الله يا رب كذا تظل الجمل الجميله هذه تلازم كل كل كيف تقول خوزوا عني خوزوا عني ما حد يهارقني العالم رضا وانت بس زعلان العالم رضا وانت بس زعلان يا ولدي هذا الشيء ما ينفع علمتك العلم ما ترضى وانت بعد ليش ما ترضى انا لو هالعالم كله علي رضيان بعدني انا اليوم ما برضى هات لي غيرها بعد غيرها مشي الحين من كتاباتي ما موجود عندي بصراحة من المحفوظ اللي تحفظه يقول في ظلمة الليل غاب سعيد وكلهن صبوعي ولا هن إمالكي بخطام يالليواد شل الرباعة من أبوكم بسلطان رابع هليود والليواد وأهل المغشة مرابعهم يقول ولدك مع السيل شلف وادي ولدك مع السيل شلف وادي يمشي بلا صوت متنهيل بسلطان لا تلوموني تراني ضعيف يا ابوي هذا زمان ما يدعانا روحي انا الزين شل فوادي ادعاني بلا فوادي متنهيل غيبه يقول ولدي مع السيل شل فوادي يمشي بلا صوت متنهيل لا تلوموني تراني ضعيف يا ابوي هذا زمان ما يدعانا روحي انا الزين شل فوادي ادعاني بلا فوادي متنهيل انت دعاك بلا فواد ها دعاك بالفواد شله ما ادري وين وداه غيبه الحين بايرد ما اعرف انت بيرد وين فوادك الحين وفادي يسيح من مكان لمكان حية وسهلة ومرحبتين حيابهم حيابهم هذا اللحم يقول ما طازج حش على زيرك ما يضيع ما يضيع وليد ما يضيع يا السعدي مرحبتين يا السعدي مرحبتين ويلي في ضد الدار مرحبه حيه وسهله ومرحبتين ولا تاكل وليد مرحبه
قلنا احلى الضيف مرحبتين ويلي في ضد دار مرحبة. تسعة ريال و800. وش شغلك؟ يقول لي تكفيه من حبابي لوحت عينه يبري القلب يلي تعباني. كيف كيف؟ يكفيه من حبابي لوحت عينه يبري القلب يلي تعباني. You have mix? Okay, no problem. One minute. يلا هذا عسل سمع عسل ما بصباره. دار المزايين حلوة عمان بقرنا ومن الشعير مر عنه راسك يبايز والاحسان وسيف اليماني مناسنه اصف الجوالب وسامحتك انا اول يا سالم سامحت يلي بيعطيك حلوة عمان انت تعاوض بقوت مر عنه لا عوض مشاكيك ان شاء الله زهبات لنقضك الليل يقطع شيت ويطلب يهيدك اللبع يعني من شدة الخوف بالتفريق غاير ظفار وربع طاقة شفتها ودنه ويقطع شيت. ضاري ودنه ويقطع شيت أني ما قطع لي. ايش مسوي؟ شو جايب يسوي؟ شاركين ما شاء الله شاركين الشباب بالمهرجان الرياضي المعمقين يقولوا فازوا عليكم لا ما فازوا فازوا لا بعد ما بدينا عشان يفازوا انزين يقولوا بيفوزوا عليكم الله اعلم لكن ان شاء الله نفوز نحن قالوا اللي يفوزوا عليكم يقولوا اقوى منكم هم ما عليه الميدان يا حميدان لكن هو يقول يوميا نهزمهم يوميا قلت له راح بيقول لا قال ما عليك من كلامه في شهر مره ما يجي له في شهر مره شوف انت شوفه في شهر مره يجي بس لكن ترى كل ما يجي يهزمكم لا ما يستوي ما يستوي البر ما يغلبنا ذا قوموا خلنا نسير نبغى نحي وريلا مع الثور وقرونا هذا حكينا وسمعوا به انت شلوا حكينا وسمعوا به لياكل الذيب ثور حي لكن غلب الراس وقرونا ولا هو كل بيروح لكن هو غلب هذاك وش يسوي فيه خله بعد نحكم من تبانا شجعنا ايش اللون الثاني الفريق الثاني الابيض كل عماني كل عماني ابيض ولا احمر ايوه كل عماني كل واحد خلينا من الشجع من الشجع انا من الشجع يلعب احسن اشجعكم انتم بس لا تخبرهم بس تمام ان شاء الله امس ميت وقلت ايفن بروح العب كره انا سوق 26 اسوق شغل 26 ابو هذه 16 ابو مالي هالو طحتني مليت الطحين طاح بروح الموت وطحنته ريالي معك كيف ما تجيبه ما هو ذاك اللي ما يعرف ما هو ذا ومن خامس رديت الرابع اضغط اللي ويتفلفل ورد خامس ابو هذه 16 ابو مالي هالو ترى اليوم ماشي مرة ما حماس اليوم مرة يسلك تسلي على ويطيب من يطيب ويسلم من إنشاء وغالين يحيب ويلعوب يلعوب العالم رضا وانت بس زعلان يا ولدي هذا الشيء ما ينفع انت بس حرك الكرسي اول بيديك وشوف هذا حكينا وسمعوا به انت شلوا حكينا وسمعوا به ومفارق انا وليفي ونظر لعيون وما حيلتي غير اتبكى والراعي الوظيفه تعب العوم ويمشي الولد جاي هات لي تاجر وزن منينا وما منك انت منينا انا ما بغيتك تعب العوم يوم دل الذهب جاي هات لي انا شجعهم كلهم لانهم زملائي يعطيك العافيه الله يعافيك قالوا لنا شعر معك هو مش شعر يعني انا احيانا اكتب خواطر بس او اقرا الميدان يعني اخوي يقول ميدان وهو يرسل لي كل ما يكون عنده يعني شيء يسوي شيء جديد يرسل لي بس ترى يعني الالقاء ما له هناك في الميدان فعليك بسم الله الرحمن الرحيم يقول محمد العبري زاير في ذي الدار بت يمين
بنت في داري ومحلاها، مغيب من العام ما شفتك، وينك يا بوجود ما شفتك، عساكم بصحة يا الطيبين، أرضكم ورد جور محلاها. في بعد هو نفس الشيء حال أخوي، يعني هو يقول ميدان. شوق في قلبي رفع لي الضغط، مسافر من العام ما شفتك، طلبه وليفي قرب مني، خفف من البعد وارحمني، عوق في قلبي وسط بالضبط، هيطير روحي وما شفته. في بعد واحدة، الدختر وصف لي دواء لعيون، ومن كثرة الضيق أتبكى، الصيغة حل البنت مشراية، ومع صايغ العود مشراية. نهار ما بموت لاقي لها، ولا دام اني بعد باجي معي ربع ريال احسن اكل اكل ربع ريال. ألف ألف ريال. ألف ايش؟ الخنيار. وش بسوي به؟ ايش بتسوي بالألف؟ سوي واخذ بحرمه مرقد وبس. زين ما تصير في قلبي انا، انا ما تمشي معي. ايش احسن لك تاخذ حرمه؟ شيء احسن. ايش؟ احسن خنيار؟ خنيار ها؟ ايش بتفيدك الخنيار الحين؟ عرب شافوك انك رجل، ما شافوك، ما شافوك تهز عمرك، شافوك رجل مخيال عرب. قلت لك ألف ريال، انزل ألفين. فأنا ما بيع، يقول رجل ضربني متصقعة، أنا قلت لك يا شداد ما أبغى خيل قعد غالي ومدر صقعة، ما أبغى بيع شيء. أنا ما بيع شيء. انزل ألف ريال. حتى 16,000 ما أبغى، أتسدني خنجري. تبيع ب20,000؟ ما بيع شيء. تتجفني انت الحين، انا بصلي صبر. تمكن تمكن اقول لك انت الحين الكلمه اللي قالها سالم بسطان ذمن فيها همني لك يا الخنجر. عيد عنك الهديه. ابا انا لا عنك الخنجر. انا يوم قال لي ابو سالم شو عندك خيله؟ قلت لها تبيعها؟ قلت لا، من ابي ابو الصندل ما يستوي. قال لي اني ما اطري لك الخيله اللي انت تقول بها الخيله هذيك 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 الساسه. لا ابيت انا اقول لك الخيله الصحيحه. الصحيح ما بيعك كان علي اقول له ارتعشت هيك تقول لي الخيل اللي واقف اللي ماخذني قبل الخيل قبل الخيل قالت لي خيول هذاك اول انت اول عندك اسمعك او كلامك شامل قلت لي خاتم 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 لا خاتم لا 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 ما ضربك ثاني ما اقول لك انا مقتلك بخاشمت اول او مقتلك من خاشمت لا لا محمد عاد محن انت ولا سميني ها يا ابني واب ايش الواب هي ايش ها ها لا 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 تجيب هذه في مخاشه من عندك عافي فوق راسي فوق راسي فوق كل شيء انت باب عطيف واما بتعامل شيء شيء شي بقول لك واما اني مخاشم انا راع الناقه طبهم انا راع الناقه ايها وابوك اصبج وش عادلك؟ وش عادلك؟ لا صرت قاضي
وجلاد يا منصف المظلوم، وش فيك ظالم؟ عدلك وسع كل الخلايق والعباد، وانا الذي اهواك اشكي المظالم. وش عادلك؟ لا صرت قاضي وجلاد يا وش عادلك؟ لا صرت قاضي وجلاد يا منصف المظلوم، وش فيك ظالم؟ يعني هو القاضي هو الجلاد هو ولكن ظالم منك. ظالم مني نعم. وش عادلك؟ لا صرت قاضي وجلاد يا منصف المظلوم، وش فيك ظالم؟ عدلك وسع كل الخلايق والعباد. عدلك وسع كل الخلايق والعباد، كل من الناس طيب وزين معهم إلا أنا أشكي المظالم. العالم رضا وانت بس زعلان، العالم رضا وانت بس زعلان. يا ولدي هذا الشيء ما ينفع، علمتك العلم ما ترضى وانت بعد ليش ما ترضى؟ انا لو هالعالم كله علي رضيان بعدني انا اليوم ما برضى. يقول ولدك مع السيل شلف وادي، ولدك مع السيل شلف وادي، يمشي بلا صوت متنهيل بسلطان، لا تلوموني ترانا ضعيف يا ابوي، هذا زمان ما يدعانا روحي انزل شل فؤاد ادعاني بلفؤاد متنهيل طيبه. يقول ولدي مع السيل شل فؤادي، يمشي بلا صوت متنهيل، لا تلوموني تراني ضعيف يا ابوي، هذا زمان ما يدعانا روحي انزل شل فؤادي ادعاني بلفؤاد متنهيل. انت دعاك بلفؤاد؟ ها شل ما ادري وين وداه، غيبه غيبه.